العقبة يسكنها حوالي 400 إلى 500 شخص من قرى من عشيرة النعيمات محافظة معان. فأنا مختار لعشيرة النعيمات في العقبة. في العقبة نقوم بإصلاح ذات البين مع وجهاء العشائر الموجودين، وأنا أقل واحد فيهم. نقوم بالإصلاح معهم في ذات البين، فإن شاء الله نكون عملنا هذا الصالح خالصا لوجه الله العلي القدير. القهوة العربية ترحيب للضيف أو للجاهة، يقدم هذا الفنجان لكبير الجاهة أثناء ما تكون مشكلة أو خصام ما بين الناس أو حق عشائري أو كذا، أو جاه مثلا في حدث أو في مشكلة صارت ما بين عشيرتين، يوضع فنجان القهوة أمام كبير الجاه. كبير الجاه يختاروه وهو من الجماعة كلهم. يشرب فنجان الجاه كامل، ويطلب يضع الفنجان أمامه القهوة العربية المتعارف عليها وهي قهوة الأصالة والعروض. يطلب الطلب من الجهة الثانية اللي هو متوجه عليه، إذا كانت لصلح أو لأي شيء يكرمه بسربان، يلبي له الطلب فيطلب الطلب، ومن ثم يغير الفنجان القهوة العربية أولا يضع أمامه، ومن ذلك يتم طلبه يغير الفنجان ويعطوه إلى كبير الجهة فيشرب الفنجان، ويلبى الطلب الذي يتم الاتفاق عليه. فضمن محدد العشائر له مثلا الدم له، الرقبة كذا له 20,000 إلى 15,000، التامين له دور في الموضوع هذا. إذا في حصلوا إنه في خلاف ما بين عشيرتين بدهم يصير خلاف ما بينهم وما جابوا نتيجة، وضع وجه عشائري على الطرف. الابن وابوه، مثلا ابنك عامل هو اللي عمل الجريمة، يجي له هو ووالده بس على الطرفين، والطرف الثاني ما لهم علاقة، بس تكون الجلوة طبعا خارج المحافظة. مثلا لا سمح الله صارت في العقبة بيطلع على البويرة، بيطلع على معان. فنطلب من الله إن شاء الله إنه الكورونا هذه نبتعد عن شر، لأنها طورت كثير. أقول لك أثرت على الناس كثير، على مستوى ناس عليه شكات، ناس عند عمل شاحنات سيارات، كل شيء تعطل عملهم، توقف كمان. غير الوضع هذا إنه في ناس عاطلين عن العمل، غير إنه اللي كانوا مثلا على مستوى أصحاب سيارات، أصحاب كذا عاطلين ما في، عليهم بنوك، عليهم نصهم كلهم مطلوبين. الناس بيجوا عندنا، احنا ما بنروح عندنا. مجبور من شبابنا من مجتمعنا كامل انهم يتحملوا لما الله يفرج. وبوجود جلالة الملك ان شاء الله الا الامور تتحسن، والله يبعدنا عن الفاسدين اللي بوكل حقوق الناس كمان. الله يبعدنا عنهم، لانه الانسان ذكر قد بده يعيش في هالعمر 60 70 سنة 80 سنة، كل الأموال اللي بده يجيبها يأكلها من برا بدها تكون حرام عليه. حياكم الله في ديوان عشيرة النعيمات في العقبة. فنرحب بكم أجمل الترحيب، ونطلب من الله العلي القدير أن يديم هذا الأمن والأمان على هذا البلد بظل الراية الهاشمية، ونكون إن شاء الله متساعدين مع بعضنا البعض. فأي سؤال توجهوني لي أنا أريد الإجابة عليه. العقبة يسكنها حوالي 400 إلى 500 شخص من قرى من عشيرة النعيمات محافظة معان. فأنا مختار لعشيرة النعيمات في العقبة. بدينا الحمد لله، احنا في العقبة نقوم بإصلاح ذات البين مع وجهاء العشائر الموجودين، وأنا أقل واحد فيهم. نقوم بالإصلاح معهم في ذات البين، فإن شاء الله نكون عملنا هذا الصالح خالصا لوجه الله العلي القدير.
فنجان القهوة هو فنجان القهوة معروف، هو القهوة العربية، ترحيب للضيف أو للجاهة. يقدم هذا الفنجان لكبير الجاهة أثناء ما تكون مشكلة أو خصام ما بين الناس أو حق عشائر أو كذا، أو جاه مثلا في حدث أو في مشكلة صارت ما بين عشيرتين أو كذا، يوضع فنجان القهوة أمام كبير الجاهة. كبير الجاهة يختاروه وهو من الجماعة كلهم، يشرب فنجان الجاهة كامل، ويطلب يضع الفنجان أمامه القهوة العربية المتعارف عليها وهي قهوة الأصالة والعروبة. فيطلب الطلب من الجهة الثانية اللي هو متوجه عليه، إذا كانت لصلح أو لأي شيء، يكرمه بسربان، يلبي له الطلب، فيطلب الطلب ومن ثم يغير الفنجان القهوة العربية. أولا يضع أمامه، ومن ذلك يتم طلبه، يغير الفنجان ويعطوه إلى كبير الجاهة فيشرب الفنجان، ويلبى الطلب الذي يتم الاتفاق عليه. مثلا في خلاف بين شخصين، يعني مثلا هذا شاذ وهذا شاذ، يوضع وجه ما بين الطرفين. أول إيش بتقدموا له، شو اللي بدك إياه، وبتحاوروا معاه وبطلب طلبات كثير. إذا كانت الطلب يعني برضه فيها الجاهة إنه يقبل هذا الطلب، يعني يطلب عليهم طلب معجزة. إذا طلب عليهم الجاهة بترفض الحكي هذا، لأنه إذا عملت مثلا قالت 200,000 300,000 400,000 فالجاهة ما بتقبلها، لأنه هاي بدهم يمشوا عليه. يقول لك مثلا الجاهة صارت في العقبة صارت 100,000، بده كل الناس يمشوا عليها. فضمن يعني محدد العشائر له مثلا الدم له، الرقبة كذا إلى 20,000 إلى 15,000، التأمين له دور في الموضوع هذا مثلا. يعني ما بتركوا إنه الشخص إلا فإذا في حصلوا إنه في خلاف ما بين عشيرتين بدهم يصير خلاف ما بينهم وما جابوا نتيجة، وضعوا وجه عشائري على الطرفين على أساس إنه ما يصير بينهم أي خلافات لحين فك الطلب الخصام بينهم. كانت الجلوة تجلى على الخمس، يعني من الولد مثلا عبد الله محمد سالم علي محمود لآخره، بدهم يجلوا الخمسة، وهي كانت صعبة. فإحنا قعدنا في مجلس العقبة في المحافظة قبل 5 سنوات 6 سنوات في المجلس، والله يجزيهم الخير، اجتمع وجهاء العقبة كاملين على إنه الجلوة تخص الأب الابن وأبوه. مثلا ابنك عامل هو اللي عمل الجريمة، يجلى هو ووالده بس على الطرفين، الطرف الثاني ما لهم علاقة، بس تكون الجلوة طبعا خارج المحافظة. يعني مثلا لا سمح الله صارت في العقبة، بيطلع على القويرة، بيطلع على معان. أما إنه زي أول ترحل وتجيب وتجيب كامل العشير بجوز عددها مثلا 200 300 400 شخص، نساء أطفال كذا، فرفعناها لقيادة البادية ووصلت للاستشارية للعشائرية، فالحمد لله خلى الجلوة على إنه الأب وابنه وسلام. والله بالنسبة لكورونا يعني أثرت على الأردن عامة، يعني ما صار طفر، ما في لا في شيء تبني، كله كورونا وتعطيل دوارك شغلك عملك أي شيء كله متعطل على موضوع الكورونا. فنطلب من الله إن شاء الله إنه الكورونا هذه يعني نبتعد عن شر، لأنها طورت كثير يعني كورونا. والله ما بعد يعني أقول لك أثرت على الناس كثير، يعني على مستوى ناس عليه شكات، ناس عند عمل شاحنات سيارات، كل شيء تعطل عملهم توقف كان. رؤيتنا إنه الله سبحانه وتعالى يفرجها ونبتعد عن هذا، وإن شاء الله إنه ما يكون في كورونا ونبتعد. يعني الوضع مأساوي، يعني الوضع مأساوي. في عندنا كمان غير الوضع هذا إنه في ناس عاطلين عن العمل، غير إنه اللي كانوا يعني مثلا على مستوى أصحاب سيارات، أصحاب كذا عاطلين عن العمل، ما في عليهم بنوك، عليهم نصهم كلهم مطلوبين. يعني لما وقفوا شوي في المحكمة إنه ما مطلوب واحد يحبسوا، ولا بتلقى هسه نص العقبة مسجونين، بس على مثال يعني سبيل المثال على عقبة مسجونين هسه اللي عليه شكل، يعني مش قادرين
يغطوا احتياجات. احنا على الظروف اللي يعني اول شيء بنظل يعني افضل من غيرنا، بس انه في بلدنا يعني بدنا نصبر نتحمل. يعني بجوز الواحد ما عنده مصروف صابر مشان بلده، بتحمل اي شيء احسن. ما احنا ما لنا مجال انه مثلا نروح على دوله ثانيه، على العراق، نروح على السعوديه، نروح على مصر، نروح على كذا، ما ناس بيستقبلنا. يعني الناس بيجوا عندنا، احنا ما بنروح عند الناس. فيعني مجبور من شبابنا من مجتمعنا كامل انهم يتحملوا لما الله يفرجها. وبوجود جلالة الملك إن شاء الله إلا الأمور تتحسن، والله يبعدنا عن الفاسدين اللي بوكل حقوق الناس كمان. يعني الله يبعدنا عنهم، لأنه الإنسان ذكر قد بده يعيش في هالعمر 60 70 سنة 80 سنة، كل الأموال اللي بده يجيبها يأكلها من برا بدها تكون حرام عليه في النهاية.